هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله